ذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. نعرة تكبير. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. نعرة تكبير. نعرة تكبير. عظمة قرآن. عظمة قرآن. نعرة تكبير. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك